السلام عليكم. الوصفه ديال اليوم هي كيكه بالحامض، كيكه اللي خفيفه وكتجي لذيذه بزاف بمقادير بسيطه. نحتاج 2 بيضات. انا غادي نخلط في الخلاط، نتوما تقدروا تخلطوا يدويا بالطريقه اللي بغيتوا. كاس ديال السنيده، كاس لاروب ديال الزيت، نص كاس صغير ديال عصير ديال الحامض، غنديرو ياغورت او نصف نتوما اللي بغيتو، وغادي نخلطو كلشي في الخلاط الكهربائي، وكيف قلت لكم تقدروا تحركوا يدويا. شويه ديال الملحه وقشور ديال الحامض، وغادي نعاودو نخلطو مزيان. ملي كيتخلط كلشي مزيان كنكبو الخليط في اناء وكنعبرو 2 كيسان ديال الطحين مع 2 خمارات ديال الحلوى. من بعد ما كنديروا الطحين والخميره كنخلطو مزيان. الخليط كيولي بهذا الشكل خفيف. في المول اللي غادي نديرو فيه كيكه كندهنوه بشويه ديال الزبده وكنرشو شويه ديال الطحين، او تقدروا ديروا الورق ديال الطبخ. كنكبوا الخليط الوسط، نحاولوا ما نعمروش الجناب. كندخلوا الكيك للفران لمده 45 دقيقه مع المراقبه، يعني كنبقاو نطلعوا عليها مره. من بعد ما خرجت من الفران كتجي بهذا الشكل محمره. كنقلبوها بشويه
بالنسبه للتزيين درت سكر كلاصي من الفوق. نتوما تقدروا تخليوها هكاك الا بغيتو او تزينوها باش ما بغيتو.